السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الذي جعل الصحبة الصالحة سببا للسعادة في الدنيا والآخرة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، إن الصحبة الصالحة هي زاد المؤمن في طريقه إلى الله، وهي سبب من أسباب الثبات على الدين وطريق إلى الجنة. وقد أكد النبي صلى الله عليه وسلم هذا الأمر الجليل في قوله: 7 يذلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. وذكر منهم: ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه، متفق عليه. هذا الحديث المبارك يبرز لنا منزلة الصحبة الصالحة، وكيف أن الله سبحانه وتعالى أعد لأهلها شرفا عظيما، وهو ظله يوم القيامة يوم لا ظل إلا ظله. إن الصداقة الحقيقية ليست تلك المبنية على مصالح دنيوية زائلة أو على خلق سطحية، بل هي تلك التي تبنى على حب الله ورضاه. إنها صحبة تبقى حتى بعد الموت. أيها الحفل الكريم، كان السلف الصالح يدركون عدم الصحبة وأثرها في حياة الإنسان، ومن ذلك ما قاله الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله: إذا أردت ألا تقع في المعاصي فاصحب من إذا رأيته ذكرك الله، وإذا جلست معه زاد إيمانك، وإذا غبت عنه دعالك. فانظروا رحمكم الله إلى هذا المنهج الذي يرشدنا إلى اختيار من يعيننا على طاعة الله ويذكرون به. فالأصحاب الصالحون هم من يذكرونك بالله إذا غفلت، ويشدونك إلى الخير إذا قصرت، ويحذرونك من الشر إذا وقعت فيه. عباد الله، لقد ضرب النبي صلى الله عليه وسلم مثالا واضحا يبين فيه الفرق بين الصحبة الصالحة والصحبة السيئة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل الجليس الصالح والجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير، فحامل المسك إما أن يحذيك وإما أن تبتاع منه وإما أن تجد منه ريحا خبيثة، ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك وإما أن تجد منه ريحا خبيثة. تأملوا معي هذا التشبيه البليغ، فإن الصحبة الصالحة لا تأتي إلا بخير، بينما الصحبة السيئة لا تأتي إلا بشر وفساد. عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى بين في كتابه الكريم عاقبة الأخلاء في الآخرة، فقال عز وجل: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا، لقد ضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، وكان الشيطان للإنسان خذولا. فانظروا إلى عاقبة الصداقة الفاسدة يوم القيامة، حيث يتحول الخليل إلى عدو، كما قال عز وجل: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. وقال ابن القيم رحمه الله في كتابه الفوائد: مجالسة الصالحين تحولك من 6 إلى 6، من الشك إلى اليقين، ومن الرياء إلى الإخلاص، ومن الغفلة إلى الذكر، ومن الرغبة في الدنيا إلى الرغبة في الآخرة، ومن الكبر إلى التواضع، ومن سوء النية إلى النصيحة. فانظروا رحمكم الله إلى هذا الأثر العظيم لمجالسة الصالحين. أيها الأحبة، حثنا النبي صلى الله عليه وسلم على اختيار الصحبة الصالحة بقوله: لا تصاحب إلا مؤمنا، ولا يأكل طعامك إلا تقي. رواه أبو داود والترمذي وصححه الإمام الألباني. فالصاحب يؤثر على دين الإنسان وسلوكه، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالط.
رواه أبو داود الترمذي. وفي الأخير يقول ما قال شاعر: الصاحب الصالح نعمة الرحمن يزيد به العمر بركة وحسن جنان. فاصحب خليلا طاهر النفس والطبع، واحذر قرين السوء ذا الكذب والخان. هذا ما عندي، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.